الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ انا دلوقتي هنعمل معاكم روتين النهارده للفراخ. هعمل اوضه للفراخ النهارده لان انا مربيه تربيه فراخ تحت، فالخزانه لا مؤاخذه ضيقه عليه. فتعالوا كده معانا ومع بعضنا كده نشوف هنعمل ايه. بصي يا حبايبي كده ايه منظر الاوضه اهي. هشيل الحاجات دي كلها هنقلها واعمل حته للفراخ وهطلعهم ايه. يا ريت يا جماعه ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناه عشان يوصل لكم كل جديد. منظر الاوضه اهي يا جماعه، والجو النهارده حر، فانا لابد هعمل ايه. انا غصب عني بقى هعمل ايه عشان خاطر الايه الفراخ، والجو النهارده حر عليهم، فلابد نعمل لهم مكان كده حلو والدنيا تبقى واسعه عليهم ايه وحلوه وكده. واحده الشاطره تقوم بشغل ايه بيتها بطيورها بحل. طيب الوقت اهوت انا فضيت الاوضه وبجلس اهو، وربنا يقوي الجميع ويقويني على جزاكم. وصلنا لايك اشتركوا في القناه ومرت احلى مع ام عمرو. يا جماعه الوقت ده منظر الاوضه، هذا منظر الاوضه اهوت يا جماعه. انا بقى الوقت ايه هنطلع الفراخ مع بعضنا، وهو يومنا النهارده ان شاء الله هيبقى مع بعضنا من اوله لاخره ان شاء الله يا رب كده. ربنا يأمر لنا كده بحاجه حلوه وما يأمرناش بحاجه وحشه يا رب. وخليكم معايا ودوسوا لايك واشتركوا في القناه معايا. ومعلش عشان انا لسه جديد يا جماعه، فلو كلام كده ولا كده معلش اعذروني عشان انا لسه فاتحه القناه وداخله معاكم ان شاء الله جديد، وواحده واحده هنبقى حلوين مع بعض. ويومكم احلى مع عم عمرو. واشتركوا معانا في القناه ودوسوا لنا لايك وعشان يوصل لكم كل جديد في القناه ان شاء الله. واللي عايز حاجه، عايز روتين، عايز اي حاجه منا انا هعملها له ان شاء الله. واللي هتطلبوه انا هعمله لكم، واحنا ان شاء الله مع بعضين. ادي يا حبايبي منظر الاوضه هو اهو. يعني هننزل بقى ان شاء الله نجيب بقى ايه الفراخ مع بعضنا. هذا كده منظر الاوضه اهو. فان شاء الله هعمل لهم ايه زي عش هنا كده عشان الجو حر عليهم، وهننزل بقى مع بعضنا نجيبهم ايه من الخزانه تحت اهو يا جماعه. نسمي بسم الله ونصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام. ادي الفراخ اهي هطلعها بقى معاكم ايه ان شاء الله فوق في الاوضه اللي احنا رويناها مع بعضنا. نوسع لهم لان الدنيا هنا ضاقت عليهم، ومطرح الاكل بتاعهم عمل ريحه في الشقه كده. اهو يا حبايبي دلوقتي انا طلعت الفراخ اهي في الاوضه، وهسيبهم بقى يا عم ايه اعمل لهم مكان تاني عشان لقيت الجو حر عليهم. هنقولهم بقى في خزانه جوه لان مش هينفع كده اسيبهم في الشمس كده ايه، لان الشمس كده غلط عليهم. كده يا حبايب قلبي ده المكان اللي هو كان فيه الفراخ البيضة، الفراخ البلد اللي انا طلعتها فوق الوقتي. فهروقها الوقت الخزن ده، وهطلع بقى ايه كتاكيت صغيرة فيه، والقلاني بقى البلد احطهم ايه مطرح الكتاكيت البيضة. اهو يا حبايب قلبي يعني باخد بقى الكتاكيت الصغيرة وهنزلهم بقى تحت مطرح الفراخ اللي انا طلعته اهو. تعالوا خليكم معايا كده، خليكم معايا. ادي الكتاكيت الصغيرة اهي، ادي الكتاكيت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا حبايبي نزلت الفراخ اهو مطلع الفراخ البلدي. دي كتاكيت يا حبايبي جايباهم الكتكوت بجنيه، بس بقالي اسبوعين باكلهم ما بنش عليهم اكل خالص. فاللي عارف اي حاجه على اليوتيوب يقول لي يعرفني اعمل لهم ايه ولا اجيب لهم ايه ولا كده. هم يا حبايبي بص جبت الفراخ اهي في الخزانه التانية اللي على السطوح، اللي هي مطرح الفراخ الصغيره، عشان انا استحرمت الجو حر عليهم ولقيتهم واقفين على جنب وهيقطعوا الاكل. جبتهم بقى هنا في الظل. هم يا حبايبي جبت بقى الفراخ الصغيره مطرح الكبيره اهي، ودي المكان بتاع الفراخ الصغيره
اهو. المفروض كل واحدة عندها طيور في بيتها يموت على الله تنظف تحتهم، لان كل ما تسيبي الزبالة تحت منهم هيعملوا لك ريحة في البيت ويخلوا الفراخ ريحتها وحش ويعملوا لك ريحة. لكن انت لو بايدك على طول في قلب تحت ايد فراخك تحت منهم هتلاقي اول باول الفرخ بيكبر والحته مبقاش لها ريحه ولا اكنك مربيه ومحدش يشتكي منك خالص. حبايب قلبي ادي حمام بتاع ابو محمد ابو عمرو جوزي اهو، داخله احط لهم اكل اهو. الحمام ده بقى والله يا حبايبي ملناش حظ فيه، ما احناش عارفين له اصلا وابو محمد مش عارفه. وكل ما الحمام يطلع له لما واخده زغلول بيموتوا الزغلول اللي هو ابنهم ومش عارفين نعمل لهم اي حاجه. فلدرجه ما هو ايه من كتر المصاريف عليهم قال ان انا ايه هدبح فوق، لان انا بكلف عليهم ومانيش لاقي اي حاجه عشان احنا مش عارفين لهم اصلا. اهو بسم الله نصلي على الرسول كده عليه الصلاه والسلام. هو الحمام يا حبايبي حلو وكل حاجه بس اللي عارفها هي دي بقى احنا هوناها، بس ما احناش عارفين الحمام خالص. فهو احنا بنصرف والزغلول اللي هما بيجيبوه ملناش حظ فيه. فاللي عنده اي حاجه بالنسبه للحمام يقول لنا بالله عليكم على قناه يومكم احلى مع عمو عمرو. دوسوا لايك واشتركوا في القناه عشان يوصل لكم كل جديد يا حبايبي. هذا حمامنا يا حبايب قلبي اهو. حمامنا ده ملناش بقى حظ فيه والله انا ما بكذب عليكم، ملناش حظ فيه خالص. احنا بنصرف عليه واحنا كده جايبينه هوايه يعني هنا احنا مش هنبيع منه اي حاجه، بس الزغلول اللي بيجيبوه بيموتوه وبعدين يطلع حلو كده وزي الفل. وبعدين دي كلفه بقى بنجيبها لهم، في كلفه بياكلوا فيها حلو وفي كلفه بروحهم بنبص كده اللي هو مبهدلين على الارض زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي اهو. فاللي عنده اي حاجه في التعليقات يعرفنا بالله عليه، اي حد في التعليقات يكون غاوي حمام وبيربي حمام يعرفنا ونمشي طبعا ما هو هيقول لنا.